السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايره الصحه؟ يا كلشي بخير؟ عواشكم مبروكه، ياك لاباس عليكم؟ ها لاله منانه معكم جابت لكم تاني واحد الوصفه هائله باذن الله. هاد الوصفه ديالي مطلوبه في هاد الايامات. كاينين الناس اللي فاتهم كورونا وبقات فيهم الكحه وما بغاش تمشي ليهم، وكاينين الناس اللي فيهم الكحه، وكاينين الناس اللي كاينه ليهم الكحه في الدراري. المهم هاد الوصفه ديالي ان شاء الله والله العظيم تجربوها، راه غادي تشوفوا ان شاء الله الفائده ديالها باذن الله. ودائما فوق ما كانت الكحه في الدراري بقاو ديروا لهم هاد الوصفه. الوصفه ديالي مكونه من اللفت غادي نهزو، هي اللفت طحنتها في الكراطه رقيقه، وكاينه البصله ها هي مطحونه حتى هي، وكاين الحامض، كاينه العسل، كاينه الزيت البلديه، هذا عرقسوس مطحون. المهم الا بغينا نصاوبوا هاد السيروم نعطيوه للدراري ولا نعطيوه للناس الكبار. المهم الناس اللي فيهم الكحه ما بغاتش تبر عليهم كيشربوا السيريات ما بغاش. بسم الله على بركه الله. غادي نوريكم كيفاش غادي ديروا لهاد الوصفه ديالي. غادي نبداو، غادي نهزو الحامض، راه طحنتو عصرتو وصفيتو. حنا غادي نديرو الصفايه ديالنا هنا، هي الزلافه، هي العصاره ديالي. غادي ندير معلقه كبيره ديال الحامض، ها هي معلقه كبيره. غادي نعصرو البصله باش نديرو فيها معلقه حتى هي كبيره، ما ديريش كتر من المعلقه باش هي عصرناها هنا. باش نديرو معلقه ديال الماء ديال البصله، ها هي. غادي نعصرو اللفت، باش نحيدو حتى هو فيه معلقه. هو اللفت الا كان طري راه كيكون فيه الماء بزاف. انا دابا غادي نعصر هاد اللفت انا غادي نعصرها بيديا باش تعطيني الماء، حيت ما بغاش. ها هو دابا كيقطر ليا الماء بحال اللي كتعصري الكوكا انت. ها هو تعصر، ها هو شفتو. غادي ندير معلقه ما ديروش شي حاجه من غير المعلقه. ها هي غادي ندير معلقه ديال الماء ديال اللفت، ها هي. غادي نخويها باش تعصر ثاني. غادي ندير معلقه ديال الزيت البلديه، بسم الله. ها هي شفتوها. غادي ندير معلقه ديال العسل، لقيتو العسل ديال الدغموس، لقيتو العسل ديال الزعتر، لقيتو. المهم الا ما لقيتوش العسل ديروا غير العسل ديال النحل، واخا معلف واخا، المهم يكون صنعته النحله وصافي. هذا ندير هي معلقه ديال العسل، ها هما. غادي ندير منهم السيروم، هذا هو السيرو، راه بحال نيت السيرويات اللي كيتباعوا في الفارماسيون، راه كيتصاوبوا غير من الاعشاب. هاد السيرو
دابا انت غادي تشرب هاد السيرو. هاد السيرو يتشرب معلقه مع الصباح، ومعلقه الا جاب الله تغديتي وساليتي غادي تشرب واحد المعلقه. واحسن معلقه هي الا بغيتي تنعس ما تليتيش تشرب عليها. اللي شرب هاد السيرو شتو ها هي، راه السيرو زوين وبنين ومشافي. راه هاد السيرو هذا هو السيرو ديال الكحه، راه ما كيخليش الكحه. ديروها 3 ايام وغادي تبان لكم النتيجه ان شاء الله. راهو ما حار حيت مخلطه فيه الماء ديال اللفت ومخلط فيه الزيت ومخلط فيه كلشي. بسم الله. بحال السيرو عادي. البصله الا عندكم الدراري الصغار ديروا لهم غير الماء ديال اللفت وديروا نص معلقه ديال البصله، حيت البصله حاره تقدر تحرق ليهم في الرقبه ديالهم ولا تضرهم، ما يقدروش يشربوها. المهم البصله ما تعطيوهاش بزاف للدراري الصغار. بس الدراري ديروا لهم اللفت والعسل والحامض، ما ديروش ليهم كاع البصله حيت البصله حاره على الدراري الصغار وما غاديش يشربوها، وانتم ما غاديش تحسوا بداك الحروريه ديالهم. هذه هي دابا هاد الوصفه ديال اللي بغى يصاوب السيرو لوليداتو وديرهم فيه قريعه، وكل عشيه بقاو عطيوهم معلقه. ولا حتى الناس اللي كان فيهم كورونا راه الا شربوه راه ما غاديش ما يشوفوا الكحه ان شاء الله نهائيا، حيت هي كتحيد ديك الحرقه اللي كتكون في الرقبه وكتحيد داكشي اللي كيكون في الكاشوش. اما هذا اشنو هو؟ هذا راهو عرقسوس مطحون. هذا هو الزيت عرقسوس طحنتو وطحنت معاه شويه ديال السكر. ها هو هذا عرقسوس مطحون. هذا راه كيليق دائما مع الصباح. الا فقتي تلوح شويه في فمك. الا دكيتوه هو شوف راهو حلو. هو هذا هو عرقسوس، راه حسن ديال هكا وتبقى ديرو في فمك دائما واحد المره في النهار، يا في الصباح يا الا بغيتي تنعس حتى تكمل 3 ايام ديال العسل. ماشي تبقى دير العسل ودير كمل 3 ايام ديال العسل ان شاء الله ديال هاد السيروم، عاد دير ديال عرقسوس. وان شاء الله باذن الله اللي تبع هاد الوصفه ديالي راه شفتوها فاش مكونه من الحامض. هو الحامض والعصير، عصير الحامض، عصير البصله، عصير اللفت، معلقه الزيت العود، معلقه العسل. كيتخلط كلشي تينسجم تيكون هكا، يكون سيروم هكا. وديري فشي قريعه وبقى يعطيه لوليداتك في الصباح وفي العشيه. الا كاع ما بغيتيش عطيه لهم غير في الليل. الا بغاو ينعسوا عطيه ليهم واحد المره في النهار. بركه غادي تكفي ان شاء الله. 3 ايام غادي تبان لك النتيجه. وكلشي يتعصر بحال اللفت. ما ديروش ليها الماء، طحنوها بالطحانه الرقيقه وعصريها. ها الماء ديالها ما ديريش ليها الماء، لا حتى حاجه ما ديروا. الحامض ما ديروش ليه الماء، البصله ما دير ليها الماء، كلشي الماء ديالو الطبيعي اللي غادي يتخلطوا به هذا السيروم. وان شاء الله باذن الله راه غادي تشوفوا 3 ايام غادي تبان لكم النتيجه. تقدر تمشي لكحه نهائيا. عرقسوس ها هو مطحون يشربوه الناس، ياكلوه الناس الكبار اللي بغاو يسفوه بالليل، اللي بغاو ينعسوا اولا يفطروا به. وهذه هي الوصفه ديال الكحه كما كانت. تكون ديك الكحه اللي كتخلي كورونا اولا تكون ديك الكحه عاديه ديال الرواح. راه هذه هي الوصفه. وان شاء الله باذن الله اللي استعمل هذه الوصفه وتبعني وان شاء الله راه غادي يتشافى باذن الله بمره. الشافي راه هو الله والعافي هو الله، وحنا كنتكلوا على الله وكنديروا الوصفات ديالنا وربي تبارك وتعالى كيجيب فيهم الشفاء. ولا اله الا الله محمد رسول الله. وهذه هي الوصفه ديالي، وهذه هي لاله مننا. والسلام عليكم، والله يحفظنا من هذا الوباء، والله يحفظنا ويحفظكم ويحفظ وليداتنا وجميع المسلمين والمسلمات يا رب. يمين يا رب تهز البلاء يا رب.